الصحة والعافية. تكلم سيد سجاد. اجونا ثلاثة بالحلم. ثلاثة قبل ما انام انا نخيت الحسين والعباس. الله. اجونا بالحلم، قلت له، اجيت له اول واحد، قلت له انت منو؟ قال انا الحسين. قلت له ابو عبد الله ليش ما تطيبني؟ قال لا طيبتك مو يمي، طيبتك هذا اللي وراي يطيبك. رحت للوراء قلت له انت منو؟ قال انا ابو فاضل. قلت له يا ابو فاضل يلا طيبني. قال لا انا ما طيبك، هذا طيبك اللي وراي. رحت له قلت له انت منو؟ قال انا ما اقول لك منو. انا بس قلت انت سولف لي شنو مرضك؟ قلت له مرضي عيني طفل قام يحول على الثانية، وقالوا الدكاترة روح لهيك اقعد بالبيت. قال هاي قلت له هاي صعبة هاي كلش. قال صعبة عندك وعندي؟ قلت له لا والله عندي. قال عاد هاي سهلة عندنا، شو تعال حطيت هيك على العيون هيك اثنينات هيك نزلني. قال عمي روح انت طبت. شلون طبت؟ قال قلت له شلون افحص عيوني؟ قال هو انا جايب هذا، جاب هيك. قال هاي وين الفتحة؟ قلت له هيك، هاي هيك، هاي هيك. الفتحات نفس العد ابو العيون. نفس الدكتور. نعم. قلت له انت منو؟ قال انا هسه ما اقول لك منو، خلي يطلعون ذول الاثنين واقول لك. ايه. طلعوا شوي قلت له انت منو؟ قال انا الكاظم. الله السلام عليك يا سيدي يا مولاي موسى الكاظم. طيب بعدين فزيت انت منو؟ فزيت باوعت لعينك اليسرى اللي كنت ما اشوف بيها. هسه فئة المصح. والله سد لي عينك اليمنى، وهاي كانت هي تعبانة. هاي ايش قد؟ وهاي ايش قد؟ ما شاء الله ما شاء الله. ابو احمد الاحلى من عندها انه رجع نظره اقوى من الاول. اللهم صل على محمد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا موسى الكاظم. سيد قعد ابوك ثاني يوم، يوم 24 رجع قال لك هسه نطلع للكاظم، واليوم يوم 25 رجب توكم جيتم للكاظم، سلام الله عليه. وشكرتم من عندي، الله يحفظكم. شو نتشكر من عنده ابو احمد؟ شو نتشكر من عنده؟ احنا شو نتشكر من عنده؟ لو نقطع اعمارنا كلها ما نوفي اهل البيت. سلام الله عليك يا سيدي يا مولاي يا موسى الكاظم، والله ما خاب من تمسك بكم. أيوة. وامن من لجا اليكم. الحمد لله. السلام عليكم سادتي. الحمد لله. جزاك الله خير. رحم الله والديك ابو احمد، رحم الله والديك، رحم الله والديك، رحم الله والديك. ماجور ان شاء الله، ماجور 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 ماجور. اهلا لذلكم، الله يحفظكم. خلينا سيدنا رحم الله والديك، شنو شعورك وليدك في اتم الصحة والعافية؟ الحمد لله الحمد لله. وقعد الصبح وهو يشوف. والله يا ابو احمد احنا فحصناه، يعني ما احنا مو نقول الكاظم ما يقدر لها، لا الكاظم يقدر لهاي والاكثر. نعم. يعني والشغله اللي اكدت لها، من يقول له الامام الكاظم سلام الله، يقول له صعبة عليكم لو علينا؟ يقول له لا صعبة علينا احنا نشوفها، قال احنا علينا مو صعبة. ها اللهم صل على محمد. فانت ابو احمد انت تدري يعني الامام الكاظم سلام الله عليه واهل البيت يقدرون للاكثر من هاي. شنو هاي؟ نعم. هاي بسيطة، هاي جزء.